السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قطع البيت التالي واذكر بحره ورويه وقافيته. كل العداوات قد ترجى إزالتها إلا عداوة من عاداك من حسدي. كتابة العروضية للشطر الأول. الشدة تتحول إلى حرفين، الأول ساكن والثاني متحرك. الألف همزة الوصل تحذف، وهنا الحرف الأخير في العروض ألف ساكنة فلسنا بحاجة لإشباعها. كل العداوات قد ترجى إزالتها. مستفعل فاعل مستفعل فاعل. الشطر الثاني. إلا عداوة من عاداك من حسدي. أشبع الحرف الأخير بياء ساكنة لأنه حرك بالكسرة. مستفعل فاعل مستفعل فاعل. نظم هذا البيت على وزن البحر البسيط. الروي الدال مكسورة. القافية من حسدي متحرك ساكن متحرك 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 ساكن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.